هاي، ازيكم يا جماعه؟ عاملين ايه؟ وحشتوني خالص. دلوقتي بقى ماما مش موجوده وانا قررت اتصرف واعمل الفراخ. فانا لقيت كيس الخلط ده وقريت على الموجود فيه، وده ماما كانت جايباه عشان نجربه، فهو اسمه فراخ فرن. فدلوقتي انا هعمله على الفراخ دي. فاول حاجه، وطبعا الخلطة ديت سهلة جدا ومتاخدش وقت خالص، وطبعا بكون منضفة الفراخ كويس قبلها ومقطعاها حتت صغيرة، حتت كده. لو الفرخة كبيرة بتقطعها 8 حتت، ماشي. وبحط عليها شرايح ليمون، والنقع بتاعها خل وملح وليمون. فانا حطيتها على شرايح ليمون، والطريقه بقى سهله جدا، ويلا بينا نبدا. اول حاجه بقى هبدا ان انا احطه ايه بقى كله. احط شويه زيت، المفروض ان احنا بنحط نص كوبايه زيت. فهي البتاعه دي اللي صغيره، فانا حطيتها كلها، مش عارفه بقى صح ولا غلط. بعدين اللي انا قريته من على الكيس نص كوبايه ميه بس. بعدين بقى ايه، هقلبها. وطبعا يا جماعه مبنحطش اي اضافات ولا ملح ولا اي حاجه، بنحط الكيس والمكونات اللي انا حطيتها. هي طبعا دابت كده، ولازم ما يبقاش فيها اي تكتلات خالص، ماشي. هحط بقى ايه الفراخ كده، الفرخه يا جماعه بقى تقطيع على قد دي. وطبعا انا قبل ما ابدا الفيديو عملت كده فتحات في الفراخ علشان ايه التتبيله تخش جواها وتمتصها. احط بقى اللي انا عملتها هنا. بصوا بقى يا جماعه الفتحات اهي، بصوا انا مقطعاها فتحات فيها اهي علشان ايه التتبيله تخش جواها. اهو. ودلوقتي يا جماعه الصوص ده اللي اتبقى منها بعد ما انا عملتهم كلهم. وطبعا انا مش هشيل الليمون عشان هو بيدي مزازه كده للفراخ، وكمان مش بيخلي فيه اي زفاره للفراخ. بقى اصب البتاع عليها وهو يا جماعه انا سبتها. بعد كده هدخلها التلاجة واقعدها نص ساعه، ودي اقل حاجه نص ساعه. وكل ما تسيبها في التتبيله لما تيجي تشويها هيكون طعمها احلى. فدلوقتي انا هدخلها التلاجة، هبيتها من هنا لبكره، وتستنوني بقى في بارت 2 واحنا بندخلها الفرن. باي. فراخ. وده يا جماعه بارت 2 من الفراخ. بصوا بقى انا سبتها في التلاجة 5 ساعات بالظبط، وهحط بقى عليها عشان ادخلها الفرن. هحط بقى بطاطس، هشيلها كده، احط تحتيها البطاطس منظر ده اهو. طبعا انا سايبه الليمون هتخش بيه الفرن عادي، ماشي. نحط كده بقى. ودلوقتي يا جماعه احنا رصينا البطاطس اهوت. هحط بقى عليها الفراخ كده، ماشي اهو. يا جماعه انا كده حطيت الفراخ عليها. طبعا انتوا بقى تختاروا اي حاجه انتوا عايزينها، حلقات جزر، فلفل كده، وتحطوها بصل، اي حاجه وتحطوها. انا بصراحه الحاجات دي كلها خلصت، ما لقيتش غير بطاطس فانا حطيتها. ودلوقتي بقى ادخلها الفرن وارجع لكم تاني. وهو يا جماعه دي بعد ما طلعت من الفرن، وهي يا جماعه كده طلعت من الفرن. بصوا لونها خطير، والبطاطس بتاعتها شكلها جامد.
ورايكم بقى في طريقتي، ولا بقى حطيت ملح ولا فلفل ولا اي حاجه، انا حطيتها كده وعلى طول حطيت الكيس بتاعنا، حطيت عليه الميه والزيت وخلاص. وانا طبعا بقى مش هعرف اظبط الملح ولا اي حاجه. طبعا ماما جت انبهرت باللي انا عملته وفرحت جدا. وبس كده يا جماعه، انا كده خلصت الفراخ بتاعتنا. ما تنسوش بقى تعملوا لنا لايك وتكتبوا في الكومنتات ايه اللي إيه عجبتكم ولا لا، وجربوا الطريقه واكتبوا لي في الكومنتات. بس كده، سلام.